دقيقة صحة. مرحبا بكم في دقيقة صحة. اليوم باش نحكيو على الأشخاص اللي يعانيوا من القرح في المعدة ويحبوا يصوموا شهر رمضان. في الحقيقة أول حاجة يلزمهم يستشيروا الطبيب المباشر اللي هو يحدد إذا مسموح لهم ولا لا بالصيام حسب الحالة الصحية، وفي الحالة اللي هو مسموح لهم بالصيام فما احتياطات مهمة يلزمنا ديما نتخذوها، كما إنه نعدلوا أوقات دوياتنا ونواظبوا عليهم بالنسبة لدويات القرح وتغليف المعدة، ونتجنبوا بالطبيعة الماكلة اللي فيها برشا بهارات، برشا مواد دسمة، الحار بالطبيعة، المشروبات الغازية، الكافيين، هذا الكل ينجم يزيد يحير آلام المربوطة بالقرح. وإذا كانت قوات عليه الأعراض كما آلام حادة في المعدة ولا ردان ولا تقيؤ دم لا قدر الله، يلزم يقص فورا عن الصيام ويراجع أقرب مركز استشفائي. مع تحيات الدكتورة وداد بوهلال. دقيقة صحة.